وهذا الماتش هذا c'est un derby. مولودية grande équipe، CRB grande équipe. راهي la joie، راهي la joie هنا في باب الواد، في بلفور، grande joie. وماذا بينا كل عام هكذا، وين كان les finales وكذا يديفيلي والناس supporter كذا، السبان ما كاش، واللي يربح c'est le meilleur gagne. L'ambiance كي يديروها les supporters تاع ال CRB ولا تاع مولوديا، l'essentiel تكون تشتاق، تكون الغناء، تكون رياضية، باش الشعب تاع الجزائر يفرح، يفرح، يغني، يولول الدرابوات، العلامات. من قبل هاد la finale معروفة dans le monde entier، في استراليا كاين c'est un grand club ماشي من درك، mais هاد العام on a encore grandi، وان شاء الله المولودية en train de grandir dans le bon sens، que ce soit supporter، dirigeant، staff technique، joueurs، respect pour les gens، les joueurs يمويو leur maillot، les supporters يصفقوا، يغنيو، يديبلاسيو un peu partout في l'Algérie. وان شاء الله بربي يكون un grand match. نطلب الحجر و les joueurs يربحوا par le maximum، يربحوا هاد la coupe باش نجيبها لوليدي، parce que en 2014 هو جاب لي la coupe حتى لنا. عليكم السلام عليكم خويا، عندنا تحضير تاع مولودية بالعلامات كتبناهم، وكل علامة عنده معنى يا خو. الغنية كيما خدام اكسجين سمعت منسوب بها، فهمتني يا خو، كل.